السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله نحاول نشوفو واحد ريفيزيون ديال ميطري إيتيد كونتيتاتيف دان ميود سوتينمون كولي أون بلاص. مزيان نحاولو نشوفو هاد الميطر دوغاج علاش بغا هاد الميود سوتينمون. نشوفو الديسكريبتيف. L'élargissement d'une route nécessite la réalisation du mur de soutènement en pied d'étalé. Voir la figure ci-dessous, la longueur du mur est de 53 mètres, le sol est horizontal, la hauteur du mur est constante. Si l'ouvrage est coulé en place, le sommet est couvré à l'aide d'un coffrage traditionnel bois. Le voile est couvré à l'aide de coffrage outil type pour brancher. Le béton sera fabriqué sur place à l'aide d'une bétonnière. Le ferraillage est livré, façonné et sera assemblé sur place. مزيان. قالك هاد الميود سوتينمون بغاو على واحد الغوت، يعني كيقدر يكون الدور ديالو تيكون عندنا واحد الكريسمون ديال التيران، اولا باش نوقفو واحد الغومبلي كومباكتي. مزيان نحاولو نشوفو الترافاي دوموندي. Dans le but d'établir le prix de ces ouvrages, on va demander d'établir la volumétrie des postes suivants. Béton de propriété. مزيان عندنا هنايا هاد الميغ سوتينمون عندو هنا واحد البونبون، السميل عندها واحد البيش هنا. بالنسبة للبيطون دو بروبريتي عندنا في دو بارتي، عندنا سو سميل عندنا سو بيش. مزيان بيطون دو بروبريتي سو سميل نحاولو نقلبو على ديمونسيون ديالو. عندنا 2 متر و 20، نحاولو نقراو الديسكريبتيف مزيان. دوني كومبليمونتير بوندو سيكسيون 33 سيمي فيلونت لا هوتور 30 سنتيم بيش هوتور 60 سنتيم بيطون دو بروبريتي إبيسور باتمون 5 سنتيم، يعني ليبيسور و لي باتمون بجوج كيساويو 5 سنتيم. مزيان لي باتمون هما هادو و ليبيسور هادو ديالو. مزيان عندنا 2 متر و 20 و لي باتمون ديال السميل 5 سنتيم أي جوج 25. وعندنا الطول ديال هاد السميل 55 سنتيم لا لونغور. مزيان دونك جوج 25 في 55 فوا 55 2.25 0.05. نحاولو نحطو النتيجة هنا. مزيان سو بيش هنا 30 لي باتمون 5 دونك هي 40 دونك 55 0.40 فاصلة 0. 0.40 30 ديال البيش و 5 سنتيم كل بارتي من هاد الجهة ومن هاد الجهة، دونك هي 40. مزيان نحاولو نمشيو للسؤال التاني. عندنا هنايا بيطون دو سميل بليس بيش لونغور 55 متر، يعني هاد السميل هادي و هاد البيش يعني الطول ديالهم 55. مزيان بيطون دو بروبريتي نحاولو نقلبو على ارتيكل دو بيطون مزيان. طون بور سميل السميل فيها 2 متر و 20. لا هوتور عندنا 30
longueur 55 مزيان دونك 55 فوا 220 فوا la hauteur 0,30 plus فوا نحاول نرجع المتر كيب 3 chiffres après les virgules مزيان بوك باش نفس dimension 55 encore نشوفو la hauteur ديالو 60 مزيان ربما هنا كاين شي خطأ عندنا 55 في 30 0,60 مزيان 0,30 0,60 0,60 يعني هي لا هوتور يعني هي H2 هاي عطينا هنا بيش H2 60 سنتيم مزيان نرجعو للإكزارسيس ديالنا عندنا بيطون دو دوفوار بلوس بوندون مزيان بوان بوفوار بيطون بور بيطون بوفوار الرول ديالنا هو هذا يعني كتشوفو يعني سيكسيون ترابيز يعني عندنا القاعدة الكبرى يعني لا سيرفاس ديال القاعدة الكبرى ماشي هي لا سيرفاس ديال القاعدة الصغرى دونك نحاولو نجبدوها نضرب العلاقة بين القاعدة الكبرى يعني 0,30 بلس القاعدة الصغرى نحاولو نحسبوها كالكيل القاعدة الكبرى بلس القاعدة الصغرى قسمة على 2 الارتفاع لي هو شحال عندنا 2 متر و90 على هاد النيفو نحاولو نحيدو من 30 ديال البوندو تبقى 2 متر و30 غادي نزيدو عليها غادي نزيدو عليها 30 من نيفو 0,0 حتى نيفو موان 0,30 دونك هي 2 متر و90 عطاتنا 0,725 دونك 0,725 هي السيرفاس 0,725 مباشرة نقلب على لونغور ديال المير ديال الفوا عفوا دونك 53 و 53 بلس 30 béton pour pondre. كنظن سي تري سامبل لي 30 فوا 30 عطينا هنا لا سيكسيون ديالو بوندو سيكسيون كاري 30 فوا 30 فوا 53 ديال لا لونغور دونك 53 فوا 0,30 فوا 0,30 نحاولو نشوفو السؤال اللي من بعدا عندنا كوفخاج تراديسيونيل يعني نحاولو كي
كيسيون 4 و 5 6 نحاولو نخدموهم شفويا يعني بلا ما نطولو عليكم. يعني سي تري سامبل. كوفراج تراديسيونيل يعني غنحاولو نحسبو السيرفاس، يعني عطينا هنا كوفراج تراديسيونيل أو متر كاري، يعني هما يعني غنحسبو السيرفاس يعني اللي غادي يكون فيها الكوفراج سي تري سامبل، وهاد السيرفاس اللي غادي يكون هنا ديال السميل وديال البيش من هاد الجهة ومن هاد الجهة من هنا ومن هاد الجهة من هنا، مغاديش تكون عندنا هنا عندنا الرومبلي كومباكتي، ومن هاد الجهة لي من ليه، يعني سي تري سامبل. مزيان، عندنا هنا كوفراج بوتي بونشاج أو متر كاري، يعني هو ديال البوندو، يعني البوندو عندها ميثود خاصة، يعني غادي تكوفرا لينا من هنا ومن هنا، حنا غتكون قبل ما يكون عندنا الرومبلي. بالنسبة للفرعيات افيك لا سيكاسيون دو 95 كيلوغرام بار متر كيب بوغ لا سيمين اي 60 كيلوغرام بار متر كيب. دونك سي كيستيون يعني سي تري سامبل، يعني 95 كيلوغرام كنضربوها في لا كونتيتي ديال البيطون اللي خرجات لينا بوغ لا سيمين، و 60 كيلوغرام كنضربوها في لا كونتيتي اللي خرجات لينا بوغ لو مور بونشي. كنتمنى اللي بغا هاد التمرين افيك لا كوريكسيون ديالو، هاهي لا كوريكسيون واجدة، يخلي ليا الايميل ديالو رسلها ليه مع الكوريكسيون ديالها، ونتمنى هاد الفيديو تكونوا استفدتو منو. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.